حبيت نحكي لكم اليوم على لو لازير فاجينال كي est une méthode nouvelle méthode ماهيش جراحيه وماهيش هرمونيه non hormonale et non chirurgicale ou qui permet à la muqueuse agresser le long de la vie باش نتاع المراه باش تسترجع لي فونكسيوناليتي نتاعها اناتوميك انيسيال معناتها كيما كانت قبل. التكنيك هذيا معناتها تتوجه لشكون النساء اللي تتوجه لهم الحكايه هذيا، النساء بعد ما يولدوا اللي باش يحسوا رواحهم وسعوا شويه، واللي بيان سور اول حاجه باش نعملوها لهم هي une rééducation du périnée mais la rééducation du périnée va traiter le muscle en aucun cas elle ne va traiter la laxité de la muqueuse. La laxité de la muqueuse par contre باش تداوى تنجم تداوى باللازير فاجينال. شكون العباد النساء الاخرين اللي باش تمسهم الحكايه هذه هما اللي عندهم بعد مينوبوز. المينوبوز تنجم تجي دو فاسون فيزيولوجيك ما بين 45 و 55 ans كيما تنجم تجي دو فاسون اندويت بعد اون شيرورجي اوفاريين ولا بعد اون شيميوثيرابي. دونك شنو تعطي لا مينوبوز؟ باش تعطي اون اتروفي فاجينال. شنو معناتها اون اتروفي فاجينال؟ الاتروفي فاجينال تعطي اون ميكوز جويده على الاخر، فراجيل على الاخر، ينقص منها الكولاجين، ينقص منها ما عادش الاستيك وتولي تري فاسيلمون elle s'irrite au moindre problème voire sans problème تبدا تري irritée. دونك شنو هما لي سيمبتوم العلامات اللي باش تحسهم المراه في الحالات هذوما؟ باش تحس عندها شياح في الفاجين نتاعها سيشخيس، باش يوليو عندها ديزانفيكسيون فاجينال ريبيتيسيون خاطر الميكوز نتاعها سي ديفون با بيان، باش تحس وجيع او مومون دي رابور، تنجم تحس دي سانيومون زاد او مومون دي رابور، تنجم تحس معناتها روحها اوسع شويه وقت الرابور، دونك لا كاليتي دو رابور باش تنقص. فما ساعات فما شكون يحس اون ايميسيون دو غاز فاجينال. فما حاجه اخرى اللي هي لي فيتورينير، وقت اللي تعطس وقت اللي تكح تفلت عليها البوله. دونك في الحالات هذوما الكل لو لازير فاجينال ينجم يعطي برشا دي سوليوشن، يعطي سوليوشن حلول معناتها للحاجات هذوما الكل مع بعضهم، دي سوليوشن للحكايات هذوما الكل مع بعضهم. دونك اللازير سي اون سوليوشن ماهيش هرمونيه ماهيش جراحيه، تتعمل اون امبولاتوار معناتها المراه تنجم تجي من الشارع تاع على ساقيها وتخرج على ساقيها، تتعمل ما غير بنش ما غير وجايع اي سانز ايفيكسيون، معناتها تنجم تجي من الخدمه تعمل السيونس نتاعها ومن بعد ترجع تخدم على روحها. ولو لازير جينيرالمون كيما قلت يصلح لونسومبل دي سيمبتوم اللي حكيت عليهم. دونك كيف تعمل السيونس؟ المريضه تجي دونك ما غير بنج لا حتى شيء، نانترودوي اون سوند دان ديامتر دو 2 سنتيمتر à peu près نحطو au fond du vagin، وبعد après paramétrage de la machine bien sûr كل واحد والكار تاعو، ومن بعد جو تريت la totalité de la muqueuse و الحصه تقعد à peu près 15 minutes. بعد لو سول انكونفينيون هو اللي نقولوا انا ديما سي كو يلزم اون ابستينونس، ما تقعد ما تعملش دي رابور ثلاثه ايام من بعد. فما اون كونتر انديكاسيون كي بروفيزوار هي لانفيكسيون فاجينال. دونك المراه يلزمها ديري لانفيكسيون ومن بعد تجي تعمل السيونس نتاعها. شنو هما لي زيفي دو لازير؟ لي فيسو اللي يدخلوا في معناتها الميكوز فاجينال باش يخليو لي سيلول يعملوا اون فابريكاسيون جديده نتاع كولاجين ونتاع اسيد هيالورونيك. دونك الميكوز باش تسترجع ليلاستيسيتي نتاعها، باش تسترجع لا تونيسيتي نتاعها، ليبيسور نتاعها، ليدغاتاسيون نتاعها. فما زاد الاسيد هيالورونيك اللي باش يرجع، معناتها سي كاريمون ان راجونيسمون دو لا ميكوز فاجينال. دونك المراه شنو باش تحس؟ باش ينقصوا لها الوجيعه، باش ينقصوا لها ليريتاسيون، باش تسترجع اون في نورمال، اون في ان جينيرال اون في نورمال فوار اون في انتيم نورمال. قداش يلزم من سيونس للمراه باش تعمل؟ دونك تو ديبون دي كا. جينيرالمون نستحقوا 3 سيونس à 1 mois d'intervalle. Mais selon les indications, je m'en ai soit une séance et on peut aller jusqu'à 4 séances à Bramarat. Mais l'entretien par la suite est indispensable. Donc, ils ont une séance, مرة في العام واحدة بركة باش ما يوفيش معناتها ليفي نتاع اللازير يقعد يدوم على طول. حبيت نزيد ان كونساي انا نقولوا انا لمرتي ولا النساء ان جينيرال، سي ابروبو دي سيونس
بريفونتيف وقائيه على خاطر هو بصفه عامه الكولاجين في البدن الكل يبدا ينقص ابارتيغ دو لاج دو 30 ans والميوكوز فاجينال تابعه للبدن معناتها ينقص منها الكولاجين وتزيد تنقص منها الفاسكولاريزاسيون كي يكمل يتيح الاستروجين aux alentours de la ménopause. بعدين le conseil que je donne c'est de faire préventivement une séance de laser à partir de l'âge de 38-40 ans مرة في العام pour ne jamais arriver aux effets locaux de l'hypoestrogénie اللي هو القلق اللي قلت لك ذكركم. Donc le cas Karim, c'est une patiente de 34 ans qui a accouché 2 fois. La première fois il y a 6 ans, elle a fait une rééducation du périnée indiquée par moi-même chez son gynécologue. المرة هذه ولدت le 15 juillet عملت sa rééducation périnée كيف أما puisqu'il y a cette nouvelle méthode, donc je lui ai conseillé de compléter par un laser vaginal, ce qu'elle va faire aujourd'hui. Donc je te donne ta séance. زيد حتى شوية من هذا. Je monte d'abord la sonde. La sonde, elle fait à peu près 2 cm de diamètre. تدخل très doucement, le bras fait